سعدة رضي الله عنها زوجة طلحة بن عبيد الله من المبشرين بالجنه. واحد الحدث وقع بيناتهم عجيب جدا. على اسم بنيتك الصغيره. نسأل الله عز وجل يصلحها يا الله نبات الحسن. اللهم امين. سبحان الله العظيم، هاد السعده جمعت هاد اش هاد الشيء كله تنقولوه، تجمع ما بين هاد هو كثير ما عادش نطولوا فيها. الزوج ديالها رضي الله عنه وطلحه من المبشرين بالجنه دخل عليها واحد النهار، دخل عليها كان وجه ديالهم تغير. هي شوف الزوجة الصالحة رضي الله عنها، شوف بان لها les grimaces ديالو تغيرين. عجيب. اش قالت ليه؟ قالت ليه لعلك رابك منا شيء فنعتبك. شوف بعدا، شوف الزوجة ماشي شافتو مقلق قالت له لا هضرت معاه حتى انا بالله هذا مالو داخل عليه. شوف قالت لي لعلك رابك منا شيء فنعتبك، ياك ما درنا لك شي حاجة، ياك ما فيش فيقتيني البارح نصلي قيام الليل ما فقتلكش تقلقتي، ياك ما راه هادشي هو اللي خصنا نسعاو ليه عزيزي رضوان. دوكا حنا تنتكلموا بلسان هذا ما يصرح تقرا من وجهه. نعم تنتكلموا حنا بلسان الواقع، كنتغافلوا ان القدوات ديالنا في الاسلام ماشي حاجة. راه شنو هو عرفتي فين بتوصل سيدي رضوان؟ وتصوم انت هاد السيدة كتقلب ديما كتهم نفسها، انا عزيزي هشام اش ياك ما قلقتو، ياك ما ضيعت ليه حقه في شي حاجة، ياك ما ديما لعلك رابك منا شيء فاش نصالحوك. واش فاش قال لها الزوج الصالح رضي الله عنه ماشي كون ولكن دابا انا نقول لها شنو هو من نهار شفتك انا ما استغفر الله حاشا. بالنسبة لها هو اش قال لها؟ قال لها لا في البلاصة ماشي قال لها المشكل ديالو، ولا قال لها ولا نعم حليله المرء المسلم انت. قال لها ما كاينش شي مراة زوجه صالحه لشي مسلم بحالك انت. شو السحر الحلال. النبي صلى الله عليه وسلم في البخاري يقول ان من البيان لسحرا. شي ذاك الكلام الطيب اللي كيتشاركوا الزوجات بيناتهم والزوج مع زوجته وكذا، والله العظيم التي يحل مشاكل كثيرة. الله. والنبي صلى الله عليه وسلم كيقول لك ليس بالكذاب الله الذي يصلح بين الناس في الحرب، وكلام الرجل مع زوجته وانت تتكذب في الامور اللي، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لك ما كذابش انت، لا كتمدح هذيك الزوجة ذاك الزوجة كتمدح ذاك الزوج. شوف قالت لها ولا نعم حليله المرء المسلم انت. ولكن شوف بعدا اش مبرزطو هو الزوج الصالح اللي خصو يبني هذه الاسرة. وهذا الحديث الصراحة شيق وطويل ما نطولوش به. قال لها ولكن اجتمع عندي مال كثير ولا اعلم ما افعل به. فلوس كثيرة، فلوس كثيرة عندي تجمعات ليا وما عرفت ما ندير بها. وشو دابا انت هذا السيد اش غمو واش يهمو؟ عنده فلوس كثيرة. غالب الرجال يحزنون يحزنون ما كايناش الفلوس ويفرحون لكثرتها. شوف كما قلنا في الحديث نتاع النبي صلى الله عليه وسلم في الحلقة السابقة، وزوجة مؤمنة تعين على امر الاخرة. شي الا ما كانش هاد الزوجة وهاد الزوج يفكروا في الاخرة وفي الله وفي الدار الاخيرة وفي ما لنا وما علينا مع الله، الله يرحم والديك، ما غاديش ننجح. الله يعطيك الخير. ما غاديش ننجح. هذا هو اهم، ما غاديش نأدي حقها، ما غاديش تأدي حقي، نستحضر الله. واش قالت لي حتى هي؟ ماشي قالت لها حتى انا بدلت الصالون، ولا بدلت ديك البوشه ما باقيش عجبتنا، ولا بدلت نشريو شي فيلا، امال كثير. قالت لي وما يغمك به اجمع قومك واقسموا بينهم. بالك سالت الحفلة. عجيب عجيب.